السلام عليكم هلا متابعين، شلونكم؟ شو اخباركم؟ معاكم امين وجيتكم بفيديو جديد. طبعا انا اسف على القطعة لان كانت عن ظروف، بس اوعدكم ما راح اقطع عن القناة. وقبل لا نبلش في الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة وتعطونا لايك، ونبلش باول فيديو. يقول قالوا تريد تروح وتودع بساع، شا غير اشيل القاع وارقعها بالقاع، وصلوا الهياء عمتي، وصلوا الهياء، لا تروح والصدق. شبيش بنين؟ شبيش؟ استر علينا، استر علينا، خلينا بهالقاع. وشنو القاع حتى تشيلينها وترجعيها على القاع؟ يعني حتى الهنود واليهود ما فكروا فيها. طبعا هذه واحدة الله يشفيها. صدق كذي من شايت الله ودفنك بالقاع. لا لا يا الحبيب، لا لا لا، هد هد هد، relax. واحنا همات يعني حتى نخلص من عندك وخلاص من الدنيا. يلا خلينا نشوف المقطع اللي وراه. اسمع زين، ليش عيني؟ تدرين ايش يقول الشعر؟ يقول اجرم بي وذبحنا اللي يحط عينه على ولفي بغير نية، فاهمة لو لا؟ الو اذانك ورجع شمين ما اجيتي. فيش فايدة، فيش فايدة. بنين بنين، ترى اكو فرق بين الشعر وبين التهديد، ترى هذا تهديد مو شعر. خلينا نكمل الفيديو. يلا حبي، قد احضر من انذره. عابت هيك صدايق. شنو؟ شنو صدايق؟ يعني حتى عربي ما تعرف تحكي. ما شاء الله، يعني انت لا تعرفين تحكين، لا تعرفين تشعرين، لا تعرفين تغنين، انت شو تسوين بالدنيا؟ ما تقول لي. يا اخي والله خجله بالقران الكريم، فشله وخجلتونا قدام الكعبه نفسها ما انت شايف التعليقات الناس دا تعلق، شايفتها؟ لو انا منك حتى اليوتيوب اسده. ماكلين تبن، حرفيا احنا ماكلين تبن. تعال تعال خلينا اعلمك عربي، اصدقاء مو اصدقاء، صدايق، اصدقاء. نشوف الفيديو اللي وراه والله كان احنا يعني صرنا ترند، بس احنا انا وبنين ترند. مو احنا الترند مثيرين. الأول. مو احنا مثيرين للدجل. مو الدجل، الجدل حبيبي. اي. اكفر كفره هسه، يقول ليش تكفر؟ يعني حتى احتفل على نفسها يا اخي، شوف حتى هي تعرف نفسها مثيرة جدل، مثيرة جدل. انت من صدق مثيرة جدل من كل النواحي. وش هالحالة هذه اللي انا عايشينها يا ربي، وش هالحالة هذه؟ خلينا نشوف المقطع اللي وراه والله كريم. ايش بيك؟ ايش بيك؟ ايش بيك؟ ايش بيك؟ شكو شكو. صدق كذي يا معود، شوفوها خاف اللي دمها واير شيء، وانت عباليها قاعد ترقص. حتى شوف حتى وقفوا وكملت النوم، يعني يا معود شوفوها خاف لزمتها كهرباء شيء. بس كم تشلبت؟ يلا نشوف المقطع اللي وراه. صار عندك جالي عزيزي المشاهد، طق لك 7 اب اللهاب واشرب واندعي لي، كلها ب 500 دينار. يعني هي 500 دينار هم فلس، هم لها قيمة. اشتري بيبسي، يعني اشتري تشرب بيبسي. شبيك؟ شبيك رحمة الدين؟ يعني انا من شفتك صار بيه جالي، من شفتك صار بيه جالي. وطبعا انا كنت احب حالي السفن، السفن كنت احبه، بس من شفتك بعد ما اشربه. وساخف وساخ. حرمت عليه السفن. هذا ايش فيه هذا؟ يضحك علينا، يضحك على نفسه. هاي دقة عشائرية لو يلعب بحابس. يا أخي حتى هو يضحك على نفسه، شايل على قلبه ويرجع ضحك. والله ما أدري، أنت مقتنع بنفسك ما تقول لي شو تحس أنت بالله عليك هسه شو تحس؟ يعني اكيد صدقانه ضاحكين عليه. خل نشوف المقطع اللي وراه، والله كريم. لا بالله عليك، لا بشرفك، إن صار جون كوك يا حبيبي، انت صرت شاكوك. شوف الخشم، هذا شاكوك مو جون كوك حبيبي. شو السالفة يا اخي؟ جون كوك هو شنو جون كوك؟ يا حتى واحد كان يفضل جون كوك عن اهله. والله ما ادري شوف هذا من صدق من كل عقله يعني يريد يصير جون كوك. الله يشفيكم، يشفي جماعة جون كوك كلي. شوف المقطع اللي وراه. الله لا يوفقك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ايش فيه هذا معودش؟ الله يا خشمك، الله يا خشمك. يعني يا أخي حاط الحجاب ويصيح يوزر ثيف، يوزر ثيف. أنت شايف يوزر ثيف يشوفك ينجلط وإذا يركض ما قدامه قاع. دحل الحجاب وش حمره، شو اسولف حتى اسولف، من الله يشفيك ان شاء الله. شوف المقطع اللي وراه. والله عيني هذا خوش ولد يجنن خطيه، ما ادري عنده كروه من ما عنده كروه. دخل هسه انت لا زحفت علي، لا تريد تغطينه، ما افتهمنا من الفيديو. وش ما ادري هو خطيه خوش ولد، ايش ما ادري انت خوش ولد، يجوز يطلع سرسري مو خوش ولد، ايش ما ادري. شو السالفة؟ خلينا نكمل الفيديو. مرحبا عيني، ايش عندك واقف بالركن؟ تريد تاكسي؟ ها؟ اي والله رايد تاكسي. انا متاني ابوي يجيني باللكزس مالتنا، وهاي سيارتي الرانج عطلت، بس اذا انت يوم تاكسي كلش عاد اصعد وياك، والكروه قد ما تردين هم منطيك، لا تهتمين عادي. ايه حما حميد ابو سمرة، هو مبين اللكزس على وجهك يمه. انت اصعد بس شنو كروتي 25,000. صدق كذي بتنك على 25 هيك حلوة والسوق تاكسي. اليوم اعطيك 50,000. اصعد؟ يلا يلا عيني يلا نزلي. وين عيني يا ريت والبيتنا. ما ادري عبالي من هناك باب الصدر، ما ادري والله متكسيها صاكه. شو صعدت للصدر؟ بعد وين اقعد لي ورا؟ والله بهذلتيني بليتيني. للمستشفى كنك. يعني انا ما ادري هالانسان هذا الغبي شلون يفكر. منا صدق كذا صارت تاكسي. هسه قبل شوي كان ساعده، هسه صارت تاكسي. والله من شو وقت البنات يسوقن تاكسي، والله ما ادري. على كل حال انتهى هذا المقطع، وان شاء الله عجبكم، وان شاء الله بعد ما اقطع عنكم. وهالايام يعني قمت اتعلم المونتاج شلون واطور من القناة. قبل ان ننهي الفيديو لا تنسى الاشتراك في القناة وتنطونا لايك. في امان الله.